السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم جميعا. إن شاء الله هنتكلم عن أهم عيوب البياض، لأن البياض زي ما قلنا المحاضرة السابقة من أهم البنود اللي حضرتك هتنفذها. بداية قبل ما نخش في المحاضرة بتاعتنا نحب ننوه بس إن في أحد الزملاء علق على المحاضرة السابقة وقال إن نص البرميل الصناعية بيسموه التكنة، ودي صراحة إضافة رائعة منه. أنا حابب أشكره على هذه الإضافة من خلال المحاضرة. نبدأ في المحاضرة بتاعتنا. أول عيب من عيوب البياض وهو إن البياض يكون غير منتظم السطح. يعني إيه غير منتظم السطح؟ يعني البياض عالي وواطي، تحط إيدك عليه عالي وواطي مش مستوي. وده بيحدث إمتى؟ بيحدث لما البقع متنفذش بطريقة صحيحة. كلنا عارفين ان بعد الطرطشة من المفترض ان احنا بننفذ حاجة اسمها البقع دي هي اللي من خلالها بنبتدي ندرع على البياض على اساس ان البياض في الاخر يطلع مستوي. ونتيجة ان البقع ما اتنفذتش بطريقة غير سليمة وما اتوزنتش صح، او ان الصنايعي نفسه ما درعش من خلال البقع، بيحدث هذا العيب. والعيب ده حضرتك بتلاحظه بعينك، يعني بمجرد ما بتبص على البياض او البياض بيجي عليه اضاءة حضرتك بتلاحظ العيب ده. او ان حضرتك لو عايز تلاحظه بطريقة غير عينيك بتجيب القدة وبتحطها على البياض، هتلاحظ فيه نور ما بين القدة وسطح البياض. فلازم ان احنا نهتم جدا باستلام البقع بطريقة صحيحة طبقا لأصول الصناعة. فدي حاجة مهمة جدا جدا. النقطة التانية ان البياض يكون مملح، او حاجة اسمها التزهير. يعني فاللفظ خلينا في بياض مملح عشان بس تبقى سهلة في الحفظ. ده بيحدث امتى؟ بيحدث لو ما رشتش المباني قبل الطرطشة. لو انا ما اهتمتش ان انا ارش المباني قبل الطرطشة هيحدث هذا العيب، البياض هيظهر عليه بعض الاملاح. فلازم ارش المباني قبل الطرطشة علشان لو الطوب او المباني فيها املاح او اتربة او ما شابه تبتدي تنضف قبل ما ترطش. او لو انا برضو ما طرطشتش بطريقة صحيحة، يعني لو الطرطشة نفسها ما رشتهاش برضو نفس الكلام، هتنتقل الاملاح من المباني الى الطرطشة ثم الى البياض. النقطة اللي بعد كده بياض مبقع او ملون. يعني ايه بياض مبقع او ملون؟ يعني شكل البياض بعد ما بخلصه بيكون ليه كذا لون كده، تحس ان ده مبيض شوية وده مسود شوية وهكذا. والعيب ده بيحصل امتى؟ لما تكون خلطة المونة اللي انا بشتغل بيها البياض مش متجانسة، او ان المحتوى اللي انا نفذت بيه البياض مختلف في كل خلطة او في كل مرة انا عملت فيها الخلطة الاسمنتية بتاعتي. عشان كده بنأكد ان احنا نشتغل من خلال صندوق معايرة. صندوق المعايرة ده بيكون عبارة عن صندوق خشب بنصنعه في الموقع، بيبقى مثلا متر في متر في متر او متر في متر في نص متر. من خلاله نبتدي ننفذ او نشتغل الخلطة بتاعتنا. النقطة اللي بعد كده ان البياض يكون مطقطق او مطقطق. يعني لو حضرتك خبطت كده على البياض هتلاقيه طقطق معاك، يتكسر كده معاك. وده بيحدث امتى؟ لما طبقة الدهارة بتنفصل عن طبقة البطانة. كلنا عارفين ان البياض مراحله طرطشة وبطانة ودهارة. لما مرحلة الدهارة دي بتنفصل عن طبقة البطانة بيحصل طقطقة في البياض، لان طبعا سمك طبقة الدهارة دي سمكه صغير، فبالتالي لو هما انفصلوا عن بعض هيحدث هذا النوع من العيوب. طيب عشان اتلاشى ان العيب ده ما يحصلش، ايه اللي انا اعمله؟ ان انا ارش البياض او طبقة البطانة بالمية كويس جدا قبل ما انفذ هذه الطبقة اللي هي طبقة الدهارة.
العيب اللي بعد كده معايا هو ان البياض يشرخ او بياض مشرخ، وده بيحدث نتيجة 3 حاجات. طبعا بلاحظ ان في بعض الشروخ الخفيفة كده اللي ظهرت في البياض، ده بيحدث نتيجة 3 حاجات. اول حاجة ان نسبة الاسمنت في المحتوى تكون كبيرة، زودت نسبة الاسمنت فبالتالي حدث شروخ من زيادة الاسمنت. فبرضه بنوه ان احنا يبقى الخلطة مظبوطة 250 كيلو جرام على المتر مكعب رمل، يبقى 250 كيلو جرام على المتر مكعب رمل، لا زود ولا قلل. النقطة التانية اللي ممكن يحدث من خلالها هذا النوع من الشروخ عدم رش البياض، ان انا برضو ما رشتش البياض بعد ما خلصته. لازم اهتم برش البياض. شوفوا احنا اتكلمنا يعني في الفيديو السابق في الفيديو ده كم مرة عن رش البياض. فمع عملية المعالجة بتاعة البياض دي عملية مهمة جدا، بتزيد من تفاعل الخلطة او مونة البياض، فبالتالي بتقويها. النقطة الثالثة ودي برضو من النقط المشهورة جدا، ان انا مهتمتش بتنفيذ الشبك المعدني على الفواصل الانشائية او الكهربية بشكل سليم. كلنا عارفين ان لما بيكون في عندنا عمود وجنبه مباني وهنبيض الجنب ده، بنحط شبك معدني على الفاصل ما بين العمود والمباني. بيكون لو عرض الشبك ده 20 سنتي، بيبقى 10 على العمود و10 على المباني. فلازم اهتم بان انا انفذ الشبك بطريقة صحيحة. وبرضو بحط الشبك ده على خراطيم الكهرباء، واتأكد ان قبل ما احط الشبك على خراطيم الكهرباء ان انا مليت مونة على الفراغ بتاع المواسير ده. بعد كده ابتدي احط الشبك بتاعي. فاهتم جدا بان انا انفذ الشبك ويكون مشدود متنفذ بطريقة سليمة. تمام. النقطة اللي بعد كده بياض مصدي. ايه يعني ايه بياض مصدي؟ ظهور بعض اثار الصدأ الخفيف كده على البياض. وده بيحدث امتى؟ ده بيحدث لو انا البياض كان سمكها صغير على الشبك المعدني، او كانت ضعيفة يعني سمكها صغير. والمفروض اساسا ان انا بعد ما ابتدي احط الشبك بتاعي واشده بطريقة سليمة، ابتدي الاول احط طبقة مونة خفيفة على الشبك ده قبل ما ابتدي باعمال البطانة. ابتدي احط طبقة مونة خفيفة على الشبك قبل ما ابتدي باعمال البطانة عشان اتلاشى موضوع الصدأ ده. والنقطة التانية برضو ان نوع الشبك يكون كويس. يعني لو انا جبت نوع شبك كويس مش هيحصل هذا النوع من الصدأ. ما اجيبش نوع سيء. مفترض ان الشبك الممدد ده اللي بستخدمه او الشبك المعدني يكون مجلفا، يعني غير قابل للصدأ. او ان انا استخدم النوع الفايبر او البلاستيك، ده نوعه برضو كويس، بس يعني اتاكد ان هو خامة كويسة مش بتتقطع معايا بسهولة، وان انا لما اجي انفذها بطريقة سليمة وتكون مشدودة. ما احطوش وخلاص، تكون مشدودة. النقطة اللي بعد كده ان البياض معايا يكون ضعيف. يعني ايه معايا البياض يكون ضعيف؟ يكون هش، يقع بسهولة. وده بيحدث في اكتر من حالة، نتيجة اكتر من حالة. اول حالة ان استخدم المونة بعد ما تشك. ان حضرتك تجهز الخلطة بتاعتك وتشرب لك كوباية شاي وتفطر، وبعد كده تيجي تنفذ البطانة بتاعتك، هيحدث ان البياض هيضعف معك. المونة ضعفت فبالتالي البياض هيضعف. النقطة التانية اللي بنقولها كل مرة، انك ما رشتش البياض كويس. برضو هيحصل ان البياض هيضعف. او ان نسب الخلطة ما كانتش مظبوطة. نسب الخلطة الاسمنتية اللي هتنفذ بيها البياض ما كانتش مظبوطة، بيحدث ان البياض بيضعف. النقطة الاخيرة معانا وهي ان البياض يكون مطبل. ودي احنا اتكلمنا عنها في الفيديو السابق.
انصحك ان انت تشوف الفيديو ده، لان موضوع التطبيل ده ليه عوامل كتير جدا، ليه عوامل كتير جدا. احنا عملنا له حلقة كاملة حوالي 8 دقائق، فانصحك انك تشوفها. ولكن انا هقول لك ان اشهر العوامل اللي بيحدث من خلالها التطبيل في البياض ان الطرطشة تكون ضعيفة، ان الطرطشة تكون ضعيفة. فشكرا ليكم، ويا ريت يا ريت يعني نهتم بكل الحاجات اللي احنا اتكلمنا عنها دي، لان موضوع البياض ده موضوع مهم جدا، موضوع مهم جدا، زيه زي الخرسانة، تملي بنقول كده، زيه زي الخرسانة، مترتب عليه كل البنود اللي جاية بعد كده. اشكركم جميعا، واتمنى يا رب ان انا اكون قدرت اوصل لكم ولو معلومة بسيطة. وشكرا لكم، الى لقاء اخر ان شاء الله في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.